النهارده كنت هتكلم عن اسباب الانفصال الشبكي، وبعدين جالي تليفون قالوا لي ان في يعني اسباب جديده طلعت، فخلينا نسمع الفيديو كده ونشوف. شوفي بقى انا قلت لك ايه؟ يعني الانفصال الشبكي اللي حصل، حضرتك مريض في قولون بقالك بقى 20 25 سنه مرتاح. صح ولا مش صح؟ صح؟ انا مش فاهمه حضرتك برضه. حضرتك قولونك بيشتكي بقالك 20 25 سنه، صح؟ قولون هيشتكي بالعافيه. قولون؟ انا ما قلتش حضرتك قالت لي انا ما باخدش علاج قولون ومكمل كلام برضه، بس هو معلش هو مش القولون ده اللي تحت. طب ايه اللي جابوه فوق؟ هو تقريبا مستقل في اكل الكرومب مثلا. ايه العلاقه اللي تحت باللي فوق؟ انتوا مخبيين علينا دكاتره الشبكيه؟ انا اعرف انك اخرك مثلا لو حزقت شويه ماشي، ممكن وعندك بريدسبوزنج فاكتور للشبكيه يعني برضه لو حزقت مش هتفصل. يعني تفصل لو انت عندك بريدسبوزنج فاكتور، لو انت عندك يعني ده عنده قولون رسمي. هو مش ده القولون؟ مش القولون هنا؟ ايه علاقته؟ يعني مثلا يعني ده حتى وودي مش موافق على الموضوع. ده اسمه ايه؟ وودي وودي. يعني طب يعني ايه علاقه القولون بالظبط كده. تصدق يعني ريحته تجيب العمى فعلا. طيب هو الانفصال الشبكيه ليه 3 اسباب، يا اما مشكله في الشبكيه ده بيبقى اسمه ريجماتوجينس ار دي والدكتور برافو هيقوله لنا، او مشكله في الجسم الزجاجي، الجسم الزجاجي شادد على الشبكيه فبيعمل حاجه اسمها تراكشن الار دي، او يعني في شد من الجسم الزجاجي على الشبكيه فسبب ان الشبكيه انفصلت، او ممكن في افرازات من وراء الشبكيه وده بيبقى اسمها سابيورتيف ار دي. ما فيش اي حاجه ليها علاقه بالالتهابات او اسف القولون المزمن او كده، وهو القولون يعني كفايه عليه المشاكل اللي هو بيعملها، مش مستاهل ان احنا نلزق له حاجه عشان ناكد ان هو مهم يعني.